Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. اليوم جيت لكم فيديو جديده. هاد لا فيديو جو سي كو كتعجبكم وبزاف منكم طلبتوها مني. اون فوا شفتو في انستغرام كيوصلني لو كولي ديال شيئين، بقيتو كتقولوا لي دنيا ديري لنا ان اول شيئين اي دوكو ها هي لا فيديو. الا كنتو اول مره كتفرجوا في لا شين ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، سبسكرايب، سابوني باش يبقى يوصلكم الجديد ديال لي فيديو. الجرس خلاص بلا ما نحتاج نوصيكم عليه. فعلوا باش فيما نحط شي فيديو يطلع لكم نوتيفيكاسيون وما تغطيو حتى شي فيديو. اي دوكو لا كوموند ديال شيئين دوزتها ووصلتني. هاد لا كوموند هادي غادي نعطيكم في الاخر ان كود برومو اللي غادي تقدروا تخدموه وغادي يعطيكم اون ريدكسيون. غادي نخلي لكم في صندوق الوصف وغادي نكتبوا لكم في هنايا في لا فيديو، غيكون في شي بلاصه هنا ولا هنا ولا في شي قنيت. دونك المهم صراحه ما خديتش بزاف ديال لي زارتيكل مي سانسيرمون زعما كاع داكشي اللي توصلت به عجبني بزاف، عجبتني لا كاليتي، عجبني كلشي. اصلا بعدا شيين ديما عمري ما تصدمت زعما في شي حاجه ولا هادي، زعما كاع داكشي اللي كنكوموندي كيعجبني. وهاد المره عجبني كثر، ما عرفتش علاش مي فريمون لي زارتيكل عجبوني كثر كثر كثر. قبل ما نوريكم لي زارتيكل اللي خديت بغيت غير نقول لكم بان لو سيت شيئين سي ان سيت ازياتيك اللي فيه فريمون بزاف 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 ديال الحوايج بالشكلات الانواع اللي بغيتو. لا كاليتي زوينه، انا كيجيني زعما هو من احسن لي سيت ازياتيك اللي في لا كاليتي، زعما اللي عندهم لا كاليتي زوينه. طيب داكشي علاش ما كتشوفونيش كناخذ من بزاف ديال لي سيت، زعما هو تقريبا هو لو سيت الوحيد اللي بقيت كناخذ منه باسكو لا كاليتي ديالهم زوينه. دي فوا كتلقاو دي موديل بحال مخرجين زاغا، بحال مخرجين هكايا دي مارك بثمن زوين، ثمن زوين. كيفاش كتقدروا تكومونديو من لو سيت شيئين؟ انا نخلي لكم بعدا في صندوق الوصف الرابط ديال لو سيت باش تدخلوا له نيشان. كتدخلوا لو سيت كتشوفوا لي زارتيكل ديالكم كتختاروهم. بيان سور خصكم تشوفوا لا طاي، خصكم تقراو ولا بدا لي زافي ديال الناس اللي ديجا شراو، باسكو كيخليو لافي ديالهم وكتعرفوا بان واش داك الارتيكل زوين ولا لا، واش كيكون واش يمكن لكم تاخذوا زعما اون طاي كبيره ولا اون طاي صغيره. المهم اترافير لي زعما اترافير لي زافي ديال الناس اللي ديجا شراو كتعرفوا نتوما كي غادي زعما واش غادي تاخذوا داك الارتيكل ولا لا، واش من طاي غتاخذوا هادي. سينو لي طاي راه كيكونوا دايرين لكم هما واحد لو طابلو فيه لي طاي، فيه لي مونسوراسيون داكشي كاع. الا ما عرفتوش زعما الا دخلتو في لاطاي ولا شي حاجه ولا خفتو انه يجيكم كبير ولا يجيكم صغير، كتعبروا راسكم تو سامبلومون. اي هما راه كيكونوا كاتبين لكم بحال دابا الكمام شحال فيهم، هنا لاطاي، المهم كل كاع لي بارتي كيكونوا دايرين لكم العبارات ديالهم. سينو كيف ما قلت لكم لو بايمون كيكون باغ كارت دو بايمون انترناسيونال. شنو هي هاد لا كارت دو بايمون انترناسيونال؟ كتمشيو للبنكه ديالكم الا كان عندكم حساب في البنكه، كتمشيو كتقولوا لهم عافاك بغينا اون كارت انترناسيونال، اي هما كيعطيوكم كاع المعلومات. راه كتخلصوا عليها واحد القدر في العام. المهم هما على حساب البنكه هما غادي يعطيوكم كاع المعلومات على هاد لاكارت، شحال زعما كيفاش تقدروا تخدموها، شحال خصكم تعمروها وداكشي كامل. كاع دوك المعلومات كاملين غادي يعطيوهم لكم في البنكه. اي دوكو كدوزو لا كوموند ديالكم في لو سيت، كتخلصوا اي كتوصلكم لا كوموند تاع الدار. انا فرانشمون ديما زعما فيما كنكوموندي من شيئين كتجيني حتى الدار. عمرها ما تحبست لي في الديوانه، عمرهم ما عيطوا لي ما قالوا لي زعما اجي خلصي عليها ولا شي حاجه. ديما كيجيبوها ليا دي اشيل ولا اغامكس حتى للدار، كيعيطوا ليا وكيجيبوها. داكشي كيكون تري بيان امبالي، كل ارتيكل في لو ساشي ديالو. المهم زعما فريمون زوين. زعما انا جو سوي ايبر ساتيسفيت من لو سيت شين، ديما كناخذ منه وكنريكومونديه لكم. المهم دابا غادي ندوزو لي زاشا اللي خديت. دونك هاد لي برومو اللي كاينين وهاد لو كود برومو هاد لي زاشا من لا كامبان ديال سان فالونتين، عيد الحب. دونك راكم عارفين كيكون 14 فيفري. دونك المهم انا اختاريت دي تروك اللي غادي نوريكم دابا. اول حاجه هي هاد لو بو اللي انا ديجا لابسه، كتشوفوا فيه القليبات عرفتي شحال زوين، ما يمكنش ورطيطب. لا كاليتي ديالو زوينه بزاف فريمون، واعره بزاف. خديته باش ندير لكم هكايا ان توتو سور انستغرام. الا كنتو مازال ما متابعينيش في انستغرام غنخليه لكم هنايا، سيروا ديروا ليا فولو باش تشوفوا لي ستوري وداكشي كامل اللي كندير، وباش تشوفوا حتى لو توتو اللي غادي ندير لكم بمناسبه عيد الحب. دونك فوالا غير باش نوريكم كي كيجي بحال هكايا، فيه من التحت هاد لي بوتي ديتاي، من اللور هكا
ايه هنايا تا هو فيه هاد اللعيبات في اليدين اوسي، والقليبات كاينين غير القدام ما كاينينش اللور. فوالا فريمون لا كاليتي ديالو زوينه، التبواعر سخيخن ورطيطب. دوزيام ارتيكل واللي ديجا شفتوني لابساه في واحد الفلوغ، واللي هو هاد المونطو زوين بزاف اللي كيجي بحال هكايا. هادوك لي مونطو اللي خرجوا هكايا طوندونس، اللي كيكونوا سخانين وهكا مبطنين بحال شي بينوار ولا هادي. فريمون لا كاليتي زوينه، فيه لا دوبلور، فيه الجيب فريمون زوين وسخون بزاف بزاف بزاف. انا نخلي لكم لو لين ديال كاع لي زارتيكل في صندوق الوصف في الرابط نيشان باش تدخلوا تبركوا عليه، وغادي تخرجوا نيشان في الارتيكل بلا ما تمشيو تقلبوا في لو سيت ولا هذا ولا هذه. الا عجبكم زعما اي ارتيكل غادي تلقاو لو لين في صندوق الوصف. اي لو مونطو كيجي بحال هكايا، فيه هنايا هاد اللعيبات هكا، الكميمات هما زوينين فريمون سخون، كيجي طويل فريمون كيجي طويل حتى لتحت وسخيخن طوب زوين. من بعد واحد لارتيكل واحد اخر، سي واحد لو بول اللي كيجي بحال هكا، ماشي بول سي ان او، كيجي تيشيرت وشويه واسع هكايا. عرفتي فريمون حمقني هذا الشكل هذا، اختي خديته بالعين باش نبيع شي توتو ولا شي حاجه، شي تصويره يجي زوين. كيجي هكا هابط في اللبسه، ديك الساعه نتوما عاد تخشيوه في السروال ولا هادي، انا غنقيسو وغنوريكم. فوالا كيجي بحال هكا دومي مانش. انا خشيت هنايا اللعيبه في السروال، سينو هو راه كيجي طويول شويه، هانتوما كيجي هابط مي هكايا باش نستيليوه شويه. بحال هكايا طوب. تا لا كولور فريمون عجبتني بزاف. فوالا انسويت عندي واحد لارتيكل واحد اخر، سي واحد لو او اللي كيجي كامل مشبك بحال هكايا، كيجي اون دونتيل، فيه الكميمات كيجيو فيه واحد هنايا كيجيو واحد التكيميشه. سينو كيجي بحال هكايا فريمون دا زوين، عجبني تا هو بزاف بحال هكا. لا كاليتي ديالو زوينه، ما كيبانوش لكم لا خيوط خارجيه لا حتى شي حاجه، لا فينيسيون زوينه حتى هي. غادي تلقاو هذا لو لين ديالو في صندوق الوصف، وانا غنلبسو باش تشوفوه كي كيجي. دونك فوالا ها هو كي كيجي. بيان سور خصكم تلبسو تحت منه ان ديباردور في الكحل، انا خشيتو في السروال مي ديك الساعات نتوما كتقدروا تستيليو كما بغيتو. صراحه انا المهم نقدر نلبسو مع اون جوب ولا السروال نزيد عليه شي سميطه. دونك فوالا هما الكميمات كي كيجيو، وكيجي كامل ترونسبارون، هادشي فريمون زوين حمقني. انسويت ان اوتر ارتيكل، هذا صراحه جاني شويه كبير. ما عرفتش علاش الوغ كو خديت صراحه مبقيتش عاقله من طاي خديت، ولكن زعما بحال لا طاي ديال هذا بحال لي طاي ديال الاخرين، زعما لي بول وداكشي نورمالمون خديت لي ميم طاي، ولكن جاتني هاد لا روب كبيره. ولكن هي جات زوينه في شكلها، الا ما حزمتهاش كتجي هكايا طايحه، كتجي شويه بحال اوفر سايز وداكشي. المهم انا غنوريها لكم. سي اون غاب بهذا اللوين، الثوب ديالها شويه سخيخه، الكميمات كيجيو بحال هكايا، اي كاينه واحد لا سانتور اللي هكايا هاد اللعيبه هادي فين هي، هادي اللي كتجر منها وكتجي هي بحال هكايا. صراحه الثوب ديالها زوين وسخيخن ديال هاد الوقيته، غير هي كتجي شويه ايشونكري من هنايا. جو بونس باسكو جاتني كبيره، داكشي علاش جاتني واسعه من هنايا بزاف. دونك انا غنلبسها ونوريكم كي كتجي، مي فريمون زوينه حتى هي كون كانت اون طاي صغر. اي دونك هيا لا روب تموت عليا بالضحك، شاده بواحد لاباغيط ديال الشعر. حاجات كبيره من هنا، كتجي بحال هكا لي ديدات، شوفوا كي كيجيو، كتجي مهم كتجي قاده مع الركبه هي نورمالمون. واخر ارتيكل خديت هو هاد لو صاك، بغيت بعدا مازال بالتيكيته ديالو نحيدوها. سي ان صاك اللي كيجي بحال هكا مع السميطه اون دوري، اللي هو كيجي بحال هكايا، كيجي زوين الخريجات، خريجات هكايا بعقلهم وداكشي.
فريمون تا هو لا كاليتي ديالو زوينه، السميطه زوينه حتى هي. لكن عاد شفت بان شوف باش تعرفوني تالفه السمطه مركباها في السنسله، الله يستر. نورمالمون خصها تكون في هاد الجهه، دخلت كيحسب لي فيه ضيف. مع مني وصلني هذا الشيء زعما الحاجه الوحيده اللي لبست هي المونطو، الشيء الاخر بقيت مخليه تندير لكم لا فيديو. فوالا لو بتي ساك كيجي بحال هكايا فريمون زوين. اي زعما غارق شويه، يهز لك التليفون، يهز لك السوارات، البسطام، معكار، زعما يهز لو مينيموم. فوالا فريمون زوين. وها هو لو ساك كيجي بحال هكايا بالسنيسله ديالو وخلاص لداخل فيه لا دوبلور وداكشي كامل. فريمون زوين، لا كاليتي ديالو واعره، كيجي زوين. اي فوالا سيتي تو بوغ لا فيديو. جيسبر يكونوا عجبوكم هاد لي زارتيكل. ما تنساوش تقلبوا في صندوق الوصف، غادي تلقاو فيه كاع المعلومات، لو لين ديال لو سيت، لو لين ديال كل ارتيكل، و لو كود برومو، وشحال غادي يكون فيه ديال الخصم وداكشي كامل. فوالا دونك نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الماجيه. ما تنساوش كيف العاده لايك سبسكرايب، وخليو لي كومونتير ديالكم باش نقراهم. بيزوات، نتلاقاو في الفيديو الماجيه. باي باي.